هلا في شيء جديد اسمه Li-Fi. Li-Fi. هيدي عم بيعملوها بدبي قريبا. يعني انا بعتقد ال Li-Fi يعني اسكس واكلس من الواي فاي. حلو. شوف. ورجينا. فعواميد الإنارة في بعض شوارع دبي سوف تتضمن تكنولوجيا ال Li-Fi التي قد تكون موفرا للاتصالات، هذه المرة عن طريق التكنولوجيا الضوئية. فبدل الواي فاي سيكون هناك نظام ال Li-Fi أو التكنولوجيا التي تعتمد على الضوء. يعني خلينا نبسط الفكرة بس، انه يعني بدل ما الواي فاي بدك تلقط انترنت فوت على الواي فاي، هلا صار فيك تستعمل الطاقة الضوئية. ايه يعني مثلا يعني تعمل connection مثلا على الضوء اللي سافي عليه. شو عم تحكي؟ مثل ما عم بقول لك. يا لطيف. ايه بس مع احترامي، معلش، مع احترامي لهالانجاز التكنولوجي الكبير بدبي، معلش نحن بلبنان كمان مش قليل، وفينا نلاقي عدة استعمالات لنفس الشغلة كمان. مثل ما انتم عم تستعملوا الضوء او اللمبة لحتى تاخذوا منها انترنت، نحن عنا هيك كمان. معلش خليني اقول لكم، خلينا نبلش بأبسط شيء يا اخي، مش السشوار؟ okay، هيدا السشوار الست اللبنانية فيها تستعمله لحتى تنشف شعرها. okay، هذا السشوار مش بس الست، يعني اي رجال okay. عنده شعر في ينشف شعره بالسشوار، وبنفس الوقت نهار الاحد بيستعمله حتى يولع الفحمات وخود على هويله. وهيدا الاختراع اسمه هاي فاي. منيح؟ تعملوا لي فيها انه انتم الاختراعات بدبي وكذا. Li-Fi ما Li معلش معلش نحن كمان هيدا الاختراع رح تشوفوه هلا، هيدا انتم بدكم يمكن شي 30 سنة ضوئية لتوصلوا له. فرشاية اسنان، فرشاية اسنان فيك تفرشي فيها اسنانك، وبنفس الوقت فيك تنظف فيها اطراف الصباط. okay؟ اكيد ما خطرت على بالكم، يمكن تسرقوا الفكرة هلا. بس تفرشي فيها اطراف الصباط، ما ترجع تفرشي فيها اسنانك. okay؟ لانه دهن اللوز بيعلق. وهيدا الاختراع اسمه فرشاية فاي. هيدا الاختراع رح تشوفوه هلا، مش بس بدكم مليون سنة ضوئية، بدكم مليارات كتير لحتى تقدروا تستثمروا بهيك شيء. شوف قديش أنا مليارات حتى تقدروا تستثمروا في بهيك شيء. okay؟ عندك هاي كرسي القش، تعرفها هاي كرسي القش؟ ايه. هاي لشو؟ لا يقعد عليها. مزبوط. هلا هاي هون بلبنان لشو بيستعملوها؟ لا يقعدوا عليها. لا. لا. هاي لتعجز فيها parking. يعني انت هون مثلا اعتبر انت عندك دكانه. ايه. okay؟ الرصيف. الرصيف هيدا هون مش قدام الرصيف للعام. ايه. اجى واحد ظهر، اول ما ظهر يصرخ ابو ليه ابو ليه، عملك دقيقة دقيقة روح لجيب الكرسي. بس يقدر ابو ليه بتجيب الكرسي بتحطه محله. الشوارب ورا دينية يسترجي يشيل الكرسي. okay؟ بس طلع معي هلا اختراع ثاني كمان. شو هي؟ بتعرف الحمام العربي؟ تبقى كرسته بالارض. بالارض. بدل ما بقى تقرفيس من الله رايح، فيك تستعمل هاي كرسي تلاش مثل ما هي هيك، بس شلها المسامير وبتقعد هيك بقى وانت قاعد مرتاح على الرصيف. يا سلام بقى. على الرصيف. إيه؟ على الرصيف. بقام نزل كذا، ايه كذا ومشي الحال. هلا بس تقوم انت، بس تقوم انت، عرفت كيف؟ ما حدا راح يشلف انه انت ليه؟ ما الكلاب عم تعملها على الطريق. تحكوني بلاي فاي، بدك كمان اختراع؟ يلا. إذا بعت سيارتك دايما خلي مفتاح ال spare معك. سألني ليش أبو الشاب؟ ليش؟ لأنه هيدا المفتاح إذا اضطريت فيك تستعمله لتنظيف دينتك. اسمه كيفاي. كيفاي؟ هيك. هاي كيفاي كيفاي. هيك ترجع بقى. اللاي فاي قال.